Passons à présent la question numéro 4. La voici. Ben. مطلوب منا باش on détermine les types de relations entre les tables, sachant que un élève peut avoir plusieurs notes et qu'une note dans une matière correspond à un seul élève. ركزوا على هذه الهستر هذا باش يعاوننا باش نطلعوا ريلاسيون ما بين النوت والélève. وينجم في devoir ولا في examen ما يعطيكش لي زانفورماسيون هذوما، انت وحدك تنجم تطلع، يلزمك تطلع لو تيب دو ريلاسيون ما بينات لي دو تاب. حاجه لوجيك وواضحه. نورمالمون تلميذ ينجم يكون عنده بليزيور نوت، وكي ناخذ اون سول نوت نورمالمون خاصه بتلميذ واحد. باهي هذه اون بتيت اكسبليكاسيون. كي ناخذ تاب ليليف من شيره وتاب النوت من شيره نمشيو dans le sens de gauche à droite, c'est-à-dire من l'élève للنوت. un élève قداش عنده من نوت؟ باش يكون عنده يا اما une note يا اما plusieurs notes. نورمالمون هذوما لي دو ريلاسيون قلنا اللي موجودين، يا اما ان ولا ان plusieurs. نورمالمون un élève ينجم يكون عنده plusieurs notes في plusieurs matières. Voilà, donc le symbole avec l'infini نرمزو به plusieurs. نمشيو توا dans le sens inverse. une note خاصة بقدام من تلميذ، une note خاصة بان سول élève. لو كان ناخذو توا الماكسيموم تاع الكارديناليتي ما بين الان والان في الشيره اليسار ومن الشيره اليمين، باش نلقاو دونك لو ريزولتا اللي هو ريلاسيون 1 ا بليزيور. ناخذو الماكسيموم من هنا 1 بين 1 و 1 صافي 1، بين 1 و بليزيور صافي بليزيور. نرجعو توا للكيستيون نكملو. نورمالمون دونك هنا كوم ريبونس هنا دونك نورمالمون بار اكري باش نحطو 1 ا بليزيور. نتعداو تاو لو دوزيام بوين اللي باش يعاوننا باش نطلعو ريلاسيون ما بينات لي تابل ماتيير اي نوت. قالك اون نوت est associée à une seule matière et plusieurs notes peuvent être affectées à une seule matière pour plusieurs élèves. C'est-à-dire une explication بنفس l'explication presque اللي شفناها قبيله، كي ناخد donc dans le sens هذا من matière vers note. une matière قداش عندها من نوت؟ كي ناخذ ماتير مثلا فرنسي ولا انجلي ولا اللي هو باش نلقى فيها بليزيور نوت. علاش؟ خاطر كل تلميذ جايب نوت فك الماتير هذيك. نجم يكونوا 25 تلميذ 25 تلميذ عندهم دي نوت فك الماتير هذيك، دونك بليزيور باش تكون. كي نمشي دون لو سونس انفيرس اون نوت، تخيلوا قدامكم ورقه سوجي، ورقه نتاع دوفوار فيها 15 ولا 17 ولا اللي هو، لكن النوت هذيك خاصه بقدم الماتير، خاصه بون سول ماتير. دونك نفس الحكايه. لو كان ناخذ الماكسيموم ما تاع الكارديناليتي من الشيره اليسار والماكسيموم تاع لي كارديناليتي نتاع الشيره اليمين، باش نلقى ان من الشيره هذه و بليزيور من الشيره هذه. زاد كيف الريلاسيون ما بين ماتير ونوت التيب نتاعها هو ان ا بليزيور. دونك نورمالمون باش نجيو هنا ونجاوبو بار اكري زاد باش نحطو ان ا بليزيور.